ويناديو، قال لك ضد الرجعيه. oui، الرجعية نتاع التجمع والامبرياليه، le capitalisme. عاشوا هما، سحقوا شعب كامل، جوعوه، ظلموه، قهروه. ضد الرجعية والظلاميه نتاع les RCD، نتاع les bourgeois. Je suis libre, vive la liberté d'expression. تحيا حرية التعبير. Mais qu'est-ce qu'il a, le bonhomme? اش بيه الراجل هذا؟ Voilà, ce sont des dictateurs. Il appelle une manifestation pour la liberté d'expression. برجوازية ولاد النازي وأنا حق. يا ولدي مانيش برجوازي، هاي عندك الحق. C'est ça la démocratie. C'est ça votre démocratie. Vive la liberté. شو قطعهم لي، قطع لي. يمشي يمشي يمشي. Vive la liberté. شو قطعهم لي، قطع لي. يمشي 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 خذ عنك واخر. مشينا صحاب. Stop، قلنا stop. وين ماشي؟ Stop, stop، هاي. قال لك انا منينة؟ حشيكة من الجنوب، جدودي الفلاقة واليوسفيين وارثينه في الدم. من لنا بيوعة اللي صفاهم السبتي، السبت اللي كانوا في السجون. جدودي مناضلين فلاقة، هم اللي يعملوا في الثورات. عمرنا لا بيعنا ولا قصصنا سيدكم، حنوا تزيدهم في العمر هذا. عمري ما انتخبت خاطر عمازة، وعمري ما صفقت ونعتز ولا بيعت لحد. لكن سامحني، لكن ايش تعمل قدام المحكمة؟ ايش تعمل قدام المحكمة انت يا كنار؟ ماكش قالبة الدنيا باعتصام مصير، ما عرفتش تعمل، ماكش قالبة الدنيا. نحب نفهم انت شنو تعمل هوني. انا انسان نحب نفهم شنو تعمل انت هوني. من حقها باش تقول تحب، ومش حقها باش تدخل لنا وتفسد لنا. مرة كبيرة تجي في اعتصام المسير وتعمل، شوف الشعارات اللي هزتها نهارتها، بعد شوف هكا النهار قدام المحكمة باش تهز. اليوم باش تعمل؟ نحب نفهم ايش تعمل. سؤال سؤال سؤال، هل هذه المسيرة حكر على نوع معين من الشعب التونسي؟ ما هيش حكر، اما حكر على المندسين. على المندسين، شو معناه مندس عندك؟ المندسين. شو معناه مندس عندك؟ العباد المنافقين. شو معناه منافقين؟ اللي تجي كل مرة باش تفسد les manifestations. OK. هذاك ايش معناه؟ شو معناه؟ معناه كل manifestation يفسدوها كل manifestation باش تلقى فيها، راه باش تلقى فيها، تاكد منهم. كارثة كبرى قاعد تدبر من طرف الناس هذوم. لا نتصور شعب تونس اللي خرج بنسائه ورجاله، بشبابه وشيابه، اجاو قتلونا. لا سبيل انه الناس هذه ولا ديمقراطية لمن لا يؤمن بالديمقراطيه. تتبع حرية التعبير. تصور شعب تونس فايق اليوم بالعملية وبالمؤامره اللي قاعد تحط، وتاكدوا عليه. مش قلت مانيش عراف، والله اكره العرافين يا ولي مؤاخذ. والله لن يفوزوا هؤلاء، والله لن يفوزوا. وبناء على الاثنين، بناء على الاثنين. الزايد هذايا من اكبر العملاء البناني، يكفيه. قل له انت اليوم بناه نهار بن علي وقف ولا كلمة كلمه. الزايد هذايا من اكبر العملاء بن علي. الزايد هذايا اليوم عنده كادر في الدوله، هذاك. اسمع يا محمد صالح. عملاء بن علي. يا محمد صالح. كان يقوي. خويا بالله، اسمع، خوه الوزير شو يقولوا عليه؟ اسمع يا امي يا مكية، اسمع يا مكية. انا ذاك عميل. وانت حسيت مرحوم. انا نعرفه. ما يكلموا حد، ما يكلموا حد، ما يكلموا حد، ما يكلموا حد. على روحه. اسلاميه، وصل امه وصل اخواته كلها، معروف معروف. عز الدين ولد تونس عيطول.